نحاولو نخدمو واحد التمرين اللي جامع لينا درسين اللي هما مبرهنة فيثاغورس والحساب المثلثي. إذن نشوفو المعطيات ديال هاد التمرين. إذا المعطيات عطاونا اف جي مثلث، وإلا رسمتو ولكن باقي معرفينش الرؤوس، وعطاونا او جي وعطاونا اف جي وعطاونا اف. إذن السؤال الأول: ما هي طبيعة المثلث او اف جي؟ على جوابك. إذن قبل ما نبداو السؤال، أول حاجة خاصنا نعرفو شنو الضلع الأكبر هنا ما بين هاد الأضلاع، يعني الوتر. إذا لو بغينا نعرفو الوتر كنرفعو هادي أس 2، كنديرو أو جي أس 2 هي جذر 5 أس 2 هي 5، وكنرفعو اف جي أس 2 أس 2 هي 4، ونرفعو اف أس 2 3 أس 2 هي 9. إذا أكبر ضلع عندنا هنا هي 9. إذا أكبر ضلع هو او اف. إذا او اف هو أكبر ضلع، إذا هو الوتر. إذا غيكون هو الوتر. إذا غنديرو هنا او وهنا اف، وبالتالي غيكون الجي هنا. إذا أول حاجة خاصنا نعرفو الوتر باش نعرفو كيفاش نطبقو مبرهنة فيثاغورس. نرجعو للسؤال: ما هي طبيعة المثلث اف جي؟ إذا بعد كيقولك شنو هي طبيعة واحد المثلث، عرفو أنكم غتخدمو بمبرهنة فيثاغورس العكسية. إذا هاني سهلتها هنا، عرفنا أن هذا هو الوتر. إذا غنجمعو هاد الجوج بوحدهم ونخلو هذا، لأنو هذا هو الوتر. أكبر ضلع هو هذا. إذا هنا غنجمعو كما قلت لكم، غنجمعو هادي زائد هادي، لدينا اف جي أس 2 زائد اف جي أس 2 تساوي اف جي أس 2 هي ديجا حسبناها هي 5 بلا ما نعاودوها، زائد اف جي أس 2 هي 4 تساوي 9. ونرجعو نشوفو او اف أس 2 شحال كتساوي. او اف أس 2 كتساوي 9. إذا اش لاحظنا؟ هاد الجوج تعود وهاد تعود، إذا كي دايرين قادين. إذا او جي أس 2 زائد اف جي أس 2 كتساوي او اف أس 2. إذا لقينا هاد الضلع أس 2 زائد هاد الضلع أس 2 كيساوي لنا هاد الضلع أس 2. إذا اش غنقولو؟ حساب مبرهنات فيثاغورس العكسية. إذا حساب مبرهنات فيثاغورس العكسية، فإن المثلث او جي اف إذا ما غيكون قايم الزاوية. إذا المثلث او جي اف قائم الزاوية في النقطة اش؟ في النقطة جي. إما نعرفوها كما حسبنا ولا نجو لهنا. غنجو كنعرفوها من هنا، كتكون هنا كتعاود. شتيها؟ إذا هذا هو السؤال الأول. هذه طبيعة المثلث او اف جي. او جي اف ولا اف جي راه بحال بحال. تحليل الجواب هو مبرهنة فيثاغورس العكسية. ندوزو السؤال الثاني. السؤال الثاني قالك لدينا اش المسقط العمودي للنقطة جي على او اف. إذا
المسقط العمودي ديال الجي على اف. إذا غنديرو العمودي غنديرو مثلث ولا شي هذا مسطرة ونرسمو العمودي على هاد المستقيم. إذا هادي هي النقطة اش. إذا غيكون هنا عمودي وهنا عمودي. إذا هذا هو المسقط العمودي، يعني اش هي المسقط العمودي للجي على اف. أنا رسمتها لكم. عطونا حيث جي اش، هاد جي اش كتساوي لينا، غنكتبوها هنا، جوج جذر 5 على 3. إذا هاد جي اش كتساوي جوج جذر 5 على 3. ونعاودو نكتبو هاد الأضلاع هنا باش يبقاو عندنا. عندنا الضلع الأول او جي جذر 5، وعندنا اف جي 2، وعندنا الضلع كله يعني من هنا لهنا عندنا 3. إذا السؤال هنا وحسب او اش. إذا خصنا نمشيو نقلبو على هاد او اش فين كاينة. إذا او اش هي من هنا لهنا. إذا هادي او اش. إذا لا قالك حسب او اش، إذا غنخدم في هاد المثلث، ضروري نخدمو في هاد المثلث. إذا اش غنقولو؟ لدينا هاد المثلث كيدير او اش جي مثلث قائم الزاوية في اش. او جي اش مثلث قائم الزاوية في اش. علاش حسب هذا؟ لأن اش المسقط العمودي للنقطة جي على اف. هادي باش كنبرهنو بحال هاكا. إذا باش عرفنا او جي اش مثلث قائم الزاوية، هذا مثلث قائم الزاوية هنا بهذه الطريقة. إذا إلا كان عندنا مثلث قائم الزاوية كنقدرو نخدمو مبرهن فيثاغورس. إذا حسب مبرهنات فيثاغورس المباشرة. بعد كيقول لك ما هي طبيعة المثلث، كنخدم بالعكسية. وبعد كيقول لك حسب خدم بفيثاغورس المباشرة. إذا نجو لهذا المثلث. شنو الوتر هنايا؟ عندنا تعامد مع هادي مع هادي. إذا لا كان هادو متعامدين هذا هو الوتر. إذا الوتر هو او جي أس 2. إذا لدينا او اش أس 2. إذا هاد الضلع أس 2 زائد هاد الضلع أس 2 بجوجهم كيساوي الوتر أس 2 او جي أس 2. حنا علاش كنقلبو على او اش على هادي هي اللي كنقلبو عليها. إذا نخلوها نمشيو للجي اش. الجي اش هي 2 جذر 5 على 3. هي هادي غنعوضوها 2 جذر 5 على 3 الكل أس 2 تساوي اش؟ او جي. او جي هو جذر 5. ونبقاو غاديين نحسبو. إذا او اش أس 2 تساوي زائد 2 أس 2 هي 4 في جذر 5 أس 2 هي 5 مقسمة 3 أس 2 هي 9 تساوي جذر 5 أس 2 واش كينساوي جذر. إذا تبقى 5. نكمل 4 في 5 هي 20 على 9 تساوي 5. إذا نحاولو نكملو. هنا. إذا او اش أس 2 تساوي 5. هاد 20 على 9 تولي ناقص 20 على 9. إذا او اش أس 2 تساوي، هنا غنوحدو المقامات هنا بحال على 1. إذا 5 في 9 هي 45
ناقص 20 في 1 هي 20 على 1 في 9 هي 9. إذا تساوي 25 على 9. إذا أوH كتساوي، إلا كانت أوH أس 2 كتساوي 25 على 9، إذا أوH كتساوي جذر مربع 25 على جذر مربع 9. جذر مربع 25 هي جذر 5 أس 2، وجذر 9 هي جذر 3 أس 2. إذا الأس غيمشيو مع جذر تبقى 5 على 3. إذا أوH تساوي 5 على 3. حنا كملنا. إذا لقينا أوH كتساوي على 5 على 3. نكتبوها هنا 5 على 3. إذا هذه المسافة لقيناها في السؤال السابق هي 5 على 3. ندوزو السؤال الثالث. احسب الكوسينوس ديال جي او اف، الزاوية جي او اف. إذا خاصنا ضروري نحددو الزاوية. إذا الزاوية جي او اف هي اللي كتكون هنا، يعني او. إذا جي او اف إذا هي هاد الزاوية هادي. إذا إلا بغينا الكوسينوس ديال هاد الزاوية ديال هادي كاملة، إذا هنا غنخدمو في هاد المثلث. إذا اش كيقول لينا؟ تقول لينا القاعدة. إذا الكوسينوس ديال جي اف تقول لينا الضلع الكوسينوس كيقول لنا الضلع المحاذي على الوتر. الضلع المحاذي ديال هاد الزاوية هو او جي، والوتر هو او اف. إذا كوسينوس ديال جي اف او جي هي جذر 5، او اف هي 3. جواب سهل جدا. إذا هذا هو الجواب. بالنسبة نحسبو السينوس، نقدرو نحسبو السينوس بطريقة سهلة من هنا. كاين جوج طرق، إما نخدمو غنديروهم بجوج. نديرو الطريقة الأولى. الطريقة الأولى هي باينة أن السينوس ديال الزاوية جي اف كتساوي الضلع مقابل على الوتر. إذا السينوس ديال جي اف الضلع المقابل هنا هو جي اف، والوتر إذا هذا هو مقابل لأنه كتقابلها، والوتر هو او اف. إذا السينوس ديال جي اف كتساوي هنا جي اف جوج و اف هي 3. هذه طريقة. كاينة طريقة أخرى، نقدر نخدم ب سينوس أس 2 ديال الزاوية او هي جي اف. نعتبرو أن جي اف هي الزاوية او. إذا نعتبرو سينوس أس 2 ديال هادي زايد كوسينوس أس 2 ديال نفس الزاوية كتساوي 1. هذه قاعدة معروفة. إذا السينوس أس 2 ديال او زائد الكوسينوس ديال او هي ديجا حسبناها، هو جذر 5 على 3. إذا غندير جذر 5 على 3، ولكن هنا عندنا أس 2. إذا هادي أس 2 وهادي أس 2. إذا السينوس أس 2 ديال او زائد جذر 5 أس 2 هي 5، وهذه هي 9 تساوي 1. إذا السينوس أس 2 ديال او كتساوي 1 ناقص 5 على 9. إذا 1 هي 9 ناقص 5 هي 4 على 9. إذا السينوس ديال او كتساوي لينا أس 2 هو 4 على 9. دابا حيدنا الأس غتولي جذر 4 على جذر 9 هي 2 على 3. وكتلاحظوا على نفس النتيجة. ندوزو طونجونت. طونجونت هي نقدرو نديرو لها
طريقتين. بالنسبة للطونجونت الطريقة الأولى هي بالشكل. إذا الطونجونت ديال جو اف كتساوي لنا الضلع المقابل على الضلع المحادي. إذا الضلع المقابل ديال الزاوية هو هذا، هو جي اف كيقابلها ماشي. إذا جي اف والمحادي هو محادية، إذا هو جي. إذا طونجونت جي اف هي جوج و جي هي جذر 5. وهنا نقدرو نضربو في المرافق، نديروها هنايا باش متغلطوش. إذا جوج جذر 5 في جذر 5 على جذر 5. هنا كنضربو في المرافق هي 2 جذر 5 على 5. إذا النتيجة هي هادي. هي عاودت لكم نشوفو الطريقة الثانية. إذا هذه الطريقة الأولى، هذه قلنا الطريقة الثانية، وهنا الطريقة الأولى، وهذه الطريقة الثانية. الطريقة الثانية غنخدمو بالعلاقة كما هنا خدمنا بهذه العلاقة، غنخدمو هنا بالعلاقة. طونجون ديال الزاوية جي اف كتساوي لينا السينيس ديال نفس الزاوية على الكوسينيس ديال نفس الزاوية. إذا طونجونت ديال جي اف سينيس شحال لقيناه هو 2/3. نقسموه على الكوسينيس لقيناه جذر 5/3. إذا تساوي 2/3 نخلوها ديما ونضربو في المقلوب. ديال هذه هي 3/5. إذا هاد 3 غتمشي مع 3 غتبقى لنا 2/5. وغنديرو بنفس الطريقة حذف الجذر. إذا تولي 2/5 في جذر 5 على جذر 5 هي 2/5 على 5. إذا لاحظتم بحال جوج طرق. ندوزو السؤال الرابع، هو التبسيط. كيعطوه بزاف قالك بسيط هاد العبارة هادي. إذا هنا بعد كيقولك بسيط، أول حاجة تمشي تقلب على واحد الزاويتين مجموع ديالهم كيساوي 90 درجة. إذا لاحظتي هادي وهادي عندنا 65 درجة زائد 25 درجة تعطينا 90 درجة. إذا بعد كنلقاو جوج كتساوي 90 درجة، المجموع ديالهم 90 درجة، عرف أن الكوسينيس ديال هذا هو السينيس ديال هذا، والسينيس ديال هذا هو الكوسينيس ديال هذا. يعني بعبارة أخرى، يعني مثلا غنخلو كوسينيس ديال 65 والسينيس ديال 25. عوض نديرو السينيس ديال 25 غنديرو بلاصتو الكوسينيس ديال 65. هذه الطريقة اش تخرج لينا الكوسينيس ديال 65 في الكوسينيس ديال 65 هي كوس أس 2 ديال 65. مزيان. إذا كما قلت لكم كنحتفظو بوحدة، ها هي كوسينيس 65 نخلوها، كنمشيو للسينيس لقينا ديال 25 كنعوضوها ب65 والسينيس نرجعو كوسينيس، ولا كان الكوسينيس نرجعو سينيس، كان الطونجونت كنرجعو 1 على الطونجونت. ندوزو لهنا. إذا هنا هاد 25 نرجعوها حتى هي 65 درجة، ولكن السينيس نرجعوها كوسينيس، ولكن عندنا هنا أس 2 وهنا زائد 1 تساوي
الكوسينوس ديال 65 في هذا ولا في الكوسين ديال 65 هي الكوسينوس أس 2 ديال 65 درجة. ناقص، إذن هذه كوس أس 2 وهذه ناقص كوس أس 2 ديال 65 درجة زائد 1. لاحظتهم راه بحال بحال، إذن يمكن لينا نشطبو عليهم. إذن تساوي 0. 0 زائد 1 تساوي 1. إذن عقلوا ليها. إذن هنا اش درنا؟ ملاحظة، عندنا السينيس ديال 25 درجة راه هي الكوسينيس ديال 65 درجة، ومثلا الكوسينيس ديال 25 درجة راه هي السينيس ديال 65 درجة، والطونجون ديال 25 درجة هي 1 على الطونجونت ديال 65 درجة. هذه ملاحظة. ندوزو للبسيط آخر تمرين. إذن هنا كنلاحظو أن هنا كاينة الطونجون غنرجعوها سينيس على هنا الطونجون كتساوي سينيس على كوسينيس. كنعرفو الطونجونت هي سينيس على كوسينيس، ولكن عندنا أس 2 تاع غادي نديرو لها أس 2 وغادي نديرو لها أس 2، وهاللي نضربوها في كوس أس 2 إكس ناقص 2 زائد كوس أس 2 إكس تساوي. هنا لاحظتو هاد المقام، هاد البسط وهاد المقام يمكن نختزلو به. إذن اش غتبقى؟ سينوس أس 2 إكس ناقص 2 زائد كوس أس 2 إكس. غنقربو هاد وحدة بعضياتهم ناقص 2، وهذه كتعرفوها شحال كتساوي؟ كتساوي 1. إذن كتساوي لينا 1 ناقص 2. إذن النتيجة هي ناقص 1. إذن هذه النتيجة النهاية. ملاحظة، طونجونت إكس راه هي السينيس إكس على كوس إكس، والسينيس أس 2 إكس زائد كوس أس 2 إكس راه هي 1. هي باش خدمنا.